السلام عليكم احبتي وبرنامج قصيدة واحدة من البصرة، وتحديدا من منطقة خور الزبير، مع الراقي والحبيب حسام سباهي. فدوى روح لك حسوني، اهلا وسهلا بيك بين اهلك وناسك. حبيبي حسام، على روسنا وجيتك شرف، وانا هم ما احب اطيل عليك. سالم راسك حبيبي. فدوى روح لك، جزء اطلع عن المألوف لان هو البرنامج قصيدة واحدة، فانا قصيدة واحدة العفو مشتهي راح اهوس لك هوسات. شو تقول؟ انت كلك شعر حسام. الله يعزك، فدوى روح لك. ترى الزلمة الخفيف يعوفك بسرعة، مو مثل الثقيل ينشف الدمعة. زين، دور لك صديق هديه بيحضر ساعة الفزعة، قلبك كون ينطر لما نتودعه. اها. ومن يتفارق ليش ما تصير؟ هو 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 اهو ما يتفارق يلشم، اهو ما يتفارق يلشم، من يتفارق ليش ما تصير؟ الله الله. اي لا تمشوا يا وادم عايشة على الغش. زين. وجفنك بالمزامط كون ما يرمش. عافية. سرك لا تحطه بقلب ياهو كان، ترى الشجرة الخفيفة يطيح منها العش. الله. ها ومن يكبر بينا، من يكبر بينا صاحب لا يتكبر. الله. اي الله. ابن الخير واضح، ابن الخير واضح موش ابن ذله. زين. اذا عافوه ربع الدرب يندله. صحيح. الفناجين الهواي تضيع بالديوان اذا ما حاضر الدله. الله. مثل اللي يقعد ما معزوم. هو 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 مثل اللي يقعد ما معزوم، اهو المال اخوان تشيم، اهو المال اخوان تشيم، مثل اللي يقعد ما معزوم.